الله بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله الله أكبر بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك الله ربي الله. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. وربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده. سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى. الله الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.